طبعا يا جماعة، الناس طلعوا من الحرب هسه الايام دي، طلعوا ولايات، الناس استقبلوهم جميل، كل ما الناس اعتنوا بهم واجروا وسكنوا، واهل المدينة استقبلوهم الا جو حلة ناس طارق بروفه، طوالي هجم لك ناس الخرطوم، تسبسبوا شعركم وطالع ما اعرف هنا مكان البيتزا وما في هنا، والمارتديلا ما في، كوسكليت تكليس كليب بيست شاكوزي برياني. يا زول خلي الناس يرتاحوا يا طارق بروفة. ناس جايين من حرب، فاقدين هناك ممتلكات، ضيعوا ورق بيوت، ضيعوا ذهب. لله في ناس بحكوا لك قصص كده يا زول، ضيعوا حاجات كده يا طارق بروفة، تاني ما تتعوض. يجوا اسمه فيديو بتاعك ده دارت يا اسم يخلوا لك المدينة داك، لكن تعملوا لك شنو يا زول؟ ها، شغلك ده جبار انت يا طارق بروفة. والله لا قدر الله انا شفت يواك ده، بس مرتك ده الله يصبرها. لو مشيتوا مطعم، انت شكلك براك قلت ما اكلت بيتزا ولا اكلت اي شيء بخشمك، براك قلت اه، لانه يوم لو مد مرتك ودتك مكان مطعم فاخم خدتوا لك حاجة هنا تقول دار يخنقوا.